ايه، قل لي من قتله. اجاني ملثم وطالفش وقاعد البستان، ما اعرف. يعني انت ما شفت وجهه؟ وصف لي اياه. حمار بيده، حمار بيده، حمار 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 بيده. انت ما دام شارك بقتل ابوي ما تستحق تعيش. دي دي. اقول لك انا تعبت، اريد اركب على المطي. دي روح امشي. لا لا. امشي. خليني اركب على المطي، خليني اركب على المطي، يلا بس شوي، بس شوي شوي اركب على المطي. تعال امشي امشي. والله مو يلا غد يلا. ليش يا يلا ليش يا اخي؟ بكم حمد واحنا بقطر النيل. قهوة ابويا قهوة. تفضل شيخ. والنعم. والله والنعم. يا ولدي قهوتك اليوم حلوة ما صايرة. انت توبك شيخ. شيخنا. عليكم السلام، هلا بالسليت، استريح يا السليت استريح. هلا بالسليت، استريح استريح. تفضل سليت. شيخنا انا ما اشرب القهوة الا تقضي شغلتي. انت يا السليت ما وراك شغلة زينة، احج سولف. شيخ جبار، انا عاشق بنت الشيخ حسان وما يرضى يعطيني اياها. ولك يا السليت انت ياهو، حتى شيخ حسان يعطيك مرح، دقم منه، انقلع انقلع قم. يا شيخ حسان اذا ما طاني بنت سليمة لخز الديرة عليهم، قول ما قال السليت. رجال السليت. ما صاير. فما خليت نصعد على المطي. اطبق هنا. ليه اطبق هنا. تعبر من وراك؟ اطبق هنا. شيخنا خلينا نصعد على المطي، شيخنا. تعال طبق. شيخنا. مرض اللي مرضكم، ايش بيك مخابيل؟ بيك يا ولدي؟ الشيخ قم قم قم. السلام عليكم شيخ. لا عليك السلام، لا عليك السلام، لا عليك السلام. وش وش مالك؟ اتركه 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 اتركه. يلع قلبي شيخ، يلع قلبه هذا. عوفنا هذا، عوفنا عوفنا، اتركه. اس اسكت يا كافي، فضحتني كافي قدام الشيخ. يلا اسكت اسكت، اراجعك على المطر، اساعدك على المطر، يلا اسكت على المطر اراجعك. يلا. ايش بيك ولد انت؟ ايش بيك وين طنش؟ ايش ماله طنش؟ وش بوه؟ جبار هذا طنش يريد يتزوج وكتاني كتل، الله وكيلك زوجه صخ الله. اس اس هاي شيء اي شيء زوجه وخلاص. الصديق عله، شايف لك صديق عله؟ هذا صديق يشاركني، قلت تعال صعدنا على المطر، المطر ما اسلم، قلت صعدنا. ويا ولد انتم مش عندكم ويا العرس؟ السليتي يريد مرة هو وطنش يريد مرة، انا منين اجيب لكم نسوان؟ انا شنو هنا؟ يبا يبهم قهوة، يبا يبا قهوة، يبا قهوة قهوة. يبا قهوة. اقول لك هاي اللي عندك قهوة مسممه؟ ليش؟ انت سمم هذا. هذا حصان. هذا مطيع. هذا طلع شو الخبير. هذا شعيوط المخبر عنده عداوة وياي، لبتني لبتني. وين لبتني؟ لبتني لبتني. هدنا وغيدان، ايش عندك وياه؟ ايش عندك يا صبيان؟ هدنا هده هدوا. بويا صعصوع علاوي، اذا تلزمون سليت تكسرون تكسر. ايش بويا؟ هذا سليت يتحرش بسليمه، اريدكم تلزموه وتسقطوه سقط. ابشر. اذا قيس مات بحب ليلى، انا السليت اموت انا بحب سليمة. جايك يا شيخ حسان. هذا السليت جابه هنا، اجيت لقبرك. تطون سليمة لا اسوي لكم سالفة بين العربان. وكنت السليت تاخذ بالشيخ حسان وتسوي لنا سالفة بين العربان. ولك انت السليت جاي تريد تاخذ اختي بالشيخ حسان ابو حلق اللي لزج شفناه. انتم مو بالعنواغاتي. ولك هاي سويت له؟ ما سويت له شيء، بس رقعت راشد. ولك تعال خلينا نذبه برا بس، تعال. اقول لك شعوط، في منصور. منصور مخبل. نعم الله يوالله. زرزور، شو بيه هذا الخبل اليوم هنا يمنا؟ والله شيخنا ابتلينا بهالمخابيل هاي، شو نسوي؟ السلام عليكم. يا هلا يا هلا. عليكم السلام، يا هلا بالضيف، هلا بالضيف، هلا بالضيف، حياك، هلا وغلا، هلا بيك. اهلا. سريع سريع سريع. يا هلا بالمهلي، يا هلا بالمهلي، الله بالخير. الله بالخير بالشيخ. الله بالخير. بويا قهوه، قهوه، قهوه للضيف. يا هلا بالضيف، يا هلا بالضيف. قول يا شيخ احسان، خيرك وما صاير لك شيء؟ والله يا شيخ جاء سليت ديرتنا وتحرش ببتنا ولزمناه كسرناه تكسر. هالضربونا بالله مطلوبين. يا شيخ نتفاهم. اطلع برا. نتفاهم يا شيخ. اطلع. يا شيخ نتفاهم يا شيخ، اهدى اهدى يا شيخ نتفاهم. مقضية مقضية ان شاء الله، مقضية، شغلتك محلولة محلولة. شكرا يا محلولة. شيخ، شكرا. محلولة بالسلامة، مودع بالله، مودع بالله، بالسلامة، حياك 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 حياك. طقونك واحنا حزام ظهرك. منو طقك واحنا اخوتك؟ اليوم منو؟ ابشر سلفهم. هاي اليوم سليت الصاير بيك، مو قلت لك لا وخرت تحثيل؟ جته. مو قلت له لا ينحثيل؟ شوف يا شيخ، يا شيخ. هذا سليت يا شيخ، ترضى يصير بيه هيجي؟ هذا منو سوى بيه هيجي؟ شيخ حسان سوى بيه هو وولده هيجي. هذا اخوي السليت حزام ظهري. شيخ حسان يطق اخوي واسكت له؟ على طقة اخوي هاي ما اسكت، ولازم اقتل الشيخ. ابنكم عايل يتحرش ببنت الشيخ، لو انا بمكان شيخ حسان لحط طلقه براسه وقتله. اخذه واطلع، يلا اطلع. تقول يا شيخ؟ اطلع يلا، شيلوا من الله، يلا قم. ما وقفت لنا، مو ما وقفت لنا. قوم شيل اخوك، شيل اخوك، شيل اخوك، شيله شيله، امشي. تدري يا شيخ لو كاتلين السليت كان حصلنا قش اكثر. هم جبناء ما قتلوه، جبناء. شيخنا ما لك علاقه، انا رحت اسوي فتنه بيناتهم واخلي رؤوس تطق بروس. عفية وعافية، اريدك تصير سبع وتكثر لنا بالطلايب، هو يجيب لنا طلايب. ابشر يا شيخ، الا خلي الفلوس تكت عليك كبس تلعب لعبه. عافية والله لانك كفو، عافية. ايش بي هذا؟ خبل ما عليك بيه، خبل. خبل. خبل بحاله. يلا شيخ احنا نترقص، خذ راحتك. الله وياكم، الله وياكم، بالسلامة، الله وياكم، بالسلامة، بالسلامة، حياكم الله، هلا بيك. وليد تدري وردة تموت عليه؟ لا تكذب عليه، غير تحبنا. ولا يا كان معودين تحبني انا. تضحك عليكم تحبنا. ولا كان اول واحد تعرفت عليه. قول والله. روح لازم. شوف ذول العطلات وين، الله الله مدولبه جايبه حاط قبالي. شوف هذا يا وليد، ها ولك كذاب. انا كذاب ولك انت كأنك تطوي؟ اسمع ولك انا شيخ جبار، اذا طبيت يوقف لي وقفه على حيله. لك زلمه حوكاني مو مثلكم انتم نثايه، عركه يزعط طماعتكم. ولك هسه شيخ جبار اذا يقول لي قريه سكتها كلها سكتها. حصان جبته حاط على ظهري حطيته انا بالقاع، مثلك انت. انت زلمه وبيك حاط، قل له شعيوط دنبوس. ومن هذا شعيوط؟ شعيوط دبوس. ما تساعدني. شو اساعدك انت؟ شو مسوي؟ انت مو جاي يسوي بهاي ما ساعدني، بس تدفى انت؟ يلا. طبعا انت مو رجال. والله رجال، رجال رجال، انا رجال. يعني من ناحيتي الا تبكي، الا تبكي، ها؟ بس تبكي، ايش بيك تبكي؟ انت علوجت على قلبي. هلا على قلبك. ايه اثبت لي انت رجال. ابتلع احكي وياك. انا رجال وغصبا ما عليك. بس حاجتك اثبت لي انت رجال. قل لي شو تريد اسوي لك واثبت لك انا رجال. اذا انت رجال تروح تبوك شيخ احسان، بس انا ادري بك انت مو رجال وما تقدر تبوقه. ابوكه وانا ابوكه والله. يلا روح. والله ابوكه وانا. يلا روح. تراوي شلون انا مو رجال. يوم اثبت لي انا شلون شيخ حسان بحكي. شنو شو هذا فقر كل شيء ما عنده. شنو؟ حتى هاي ما تشتغل. دور جوا راسي تلقى كل شيء ما عنده فقر. شنو هذا الشيخ كل شيء ما عنده. هاي هذا الحصان. خاف يعضنا. ولك هاي جايب انت جايب. شنو هاي؟ سجل ولاك جبت الله يطيح حظك. ولك اللي يبوق يبوق سلاح، يبوق فلوس، يبوق ذهب، انت تبوق مطي، انت صدق مطي. كل شي ما لقيت عند الشيخ فقر، لقيت حسان همزين ما زقطني، جبت هذا المطي وجيت ساعدت خلني خلق. شوف انت مو رجال، لا انا رجال، ابد مو رجال. يلا رجال. انت مو رجال وظل مو رجال. تدرون هسه ماليش؟ ماليش. مال شاي وتخدر البنية تحبها. ويلي. شنو لك؟ قولوا اجى رسول الكذاب، شوفوا ايش راح اسوي لكم بوي. مساكم الله بالخير. الله بالخير. جاكم ابو الزلم. يا رسول وين هالغيبه؟ يا اخوي رحت عند رفيجه بالسلة فرد اشوفها. رحت وحدي. انا ابو الزلم ترى انا حاكيك. رحت وحدي ويتلقوني 60 واحد وانا عندي بس ام السرقي فيها طلقتين بس. تلقوني من بعيد واطقهم وحده شيله وحده، طاحوا منهم 30. الله اكبر. اقول لك شنو هذا؟ ذيب ذيب. ذيب. اي. اخويا اسمعنا، الله لا يكذبنا، هم ما طاحوا 30، لا بس 2. صاروا 2. اي بس 2، حتى انا احكي لك الصدق ترى ما كذب انا. اي. يظلون 58 ويتلقوني وانا وحدي، الله لا يكذبني، وظل عندي بالتفقه طلقه واحدة، والزم التفقه واسحب السرقي واقنص عليهم من بعيد واقطع النفس حتى لوح، لان انا اجيبها فيت وعدل خوش، واطبق فرضه وشعيره هيك، عرفت؟ واقنص عليهم هيك من بعيد. وبعد ايش سويت؟ ولك عبالك بس هيجي كذاب اليوم اللي خبلك. اقول لك شنو هذا؟ لا تخاف هذا جني، كمل كمل. يا ابويا جني. اي. خويا ما لحت بيهم ولا واحد ويتقربون علي، عرفت؟ ولزموني كتلوني كتلة من هاي الزينة. 7 ايام انا نايم بالفراش وامي قاعدة عند راسي تبكي تقول ليش ورطك، عرفت؟ وهذا اللي ورط روحه اخويا، سوونا صدق نويعم ويا النسوان. وانا هترخص منكم هسه. ها وين؟ لا اروح بعد، لا خلصت سالفتي، هاي ابد اروح. تعال. أوه. يا اخويا سودا بشع لها جاي. ها شلون شرتكم وياه؟ اقعد. ايش قد يكذب؟ قتلني منه كان اسمعه يكذب. موتنا. ايش قال لكم؟ ايش قال لكم؟ وقتل ورمى. وشكرا لكم على مشاهدة الجزء الأول. انتظرونا بالجزء الثاني، الأحداث كلش حلوة ومثيرة ومشوقة، ولا تنسونا باللايك وفعل زر الجرس حتى أول ما ينزل الجزء الثاني تجيكم الإشعارات. وتحياتي لكم ومع السلامة.